انا راه نقول ليه يلاه خرجني، وبقى نقول عليك يحل فمه، يقول يا مالكي راه يلاه خرجتك، راه كيتسرتي ورجلك خرجوا الشواري، والخرجه راه داز على شهرين ولا 3 شهور، ونعاشي خرجه تحمر الوجه اللي تفكريه بيها. شي دوز على حتى 6 شهور بعدا تقولي راني خرجت وفوجت وضحكت ولعبت، بدلت الجو. والو، تحمر الوجه ما كاينه. يخرجك يقبلك مع البحر، هو شاد التليفون ينغز طالع نازل، وانت مقابله مع البحر، الفليك دايزين وعباد الله تعوم والشمس تابخالك في راسك. الا بغى يتهلا فيك يديني حديقة الحيوانات، قال لك تعالي تشوفي الحيوانات. على قلة الحيوانات انا في حياتي. يمشي يقبلني مع القروده، يقول لي شوفي القروده، بارك عليا هذوك القروده اللي طلعوا لي في راسي. يديني حدا الدياب، يقول لي شوفي هاد الديب راه فصيلة نادره، ما بقاش منهم، الا مشاو تماتوا ينقارضوا. قلت لي ما تهز الهم كاع من هاد الناحيه، عطاهم الله، كاين كثر منهم. كاع الدياب اللي دازو في حياتي كثار من هادشي. فين يبان الديب؟ ما كاين عاد الديب والديبات مازال. هذا راه تتوعدو عادي عضك. ما الدياب اللي دازو في حياتي انا راه ما تدويهم ما تكلموا ويهنشروك.